بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الخالق البارئ المصور. أشهد أن لا إله إلا هو يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله الصادق الأمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وأساتذة الأجلاء وزملائي في الدرس، إني أريد اليوم أن أتحدث أمامكم حول الموضوع الشباب هم أساس الأمة. يا شباب الأمة المحمدية، اليوم يرى كل منا ويشاهد أن العالم الإسلامي يمر بظروف قاسية، يمر بأحوال أسفة. إنه يواجه اليوم موجات عنيفة من الظلم والجور، يواجه موجات شديدة من العصيان والطغيان. إنه يواجه اليوم أحداثا جسيمة، أحداثا كئيبة، أحداثا مقلقة مزعجة، بأخطار كبيرة، بأخطار فادحة عظيمة، بأخطار شنيعة كئيبة. المؤامرات اليهودية والقوات الصهيونية تهجم عقر داره هجمات سافرة متواصلة، هجمات جائرة، هجمات همجية، هجمات وحشية، وتمطر أمطارا من القنابل والغازات السامات المهلكة، فتذهب آلاف وملايين من المسلمين ضحيتها. والعالم الإسلامي شرقا وغربا، شمالا وجنوبا يعيش عيشا ذليلا، عيشا حقيرا، عيشا مظلوما مقهورا. لا طاقة له أن يقابل هذه القوات الخبيثة، أن يقابل هذه المؤامرات الصهيونية اليهودية، كأن الذل والهوان كتب له خلودا أبديا. يا زملائي في الدرس، إن العالم الإسلامي في هذه الظروف الراهنة والأخطار المحدقة شاخص بصره إلى شبان الأمة المحمدية، لأن الشبان هم أساس القوم، هم أساس الملة، هم مأوى الأمل والرجاء، هم الذين يحدثون انقلابا عظيما، هم الذين يؤرخون تاريخ المجد والكرم، هم الذين يؤرخون تاريخ العزة والوقار. إن الشباب هم الذين يقدمون نماذج متحيرة، نماذج عالية، نماذج شامخة بالغة. إن الشباب هم الذين يقدمون تضحيات مثالية فذة، هم الذين يعبرون قنطرة الأخطار والأحداث، هم الذين يلقون أنفسهم في بحار المصائب والفتن ويتنكبون عن ذكر العواقب جانبا. لذلك قال الشاعر العربي احتزازا بفتوته فيقول: إذا القوم قالوا من فتى خلت أنني، إذا القوم قالوا من فتى خلت أنني، عنيت فلم أكسل ولم أتبلدي، ولست بحلال التلاع مخافة، ولست بحلال التلاع مخافة، ولكن متى يسترفد القوم أرفدي. يا رفاقي في الجامعة، انظروا إلى التاريخ الإسلامي، إنه يخبرنا أن الشبان والفتيان هم الذين يأتون بالأعاجيب والأفاعيل، يأتون بالخوارق والمعجزات. هذا أبو جهل أكبر عدو للإسلام والمسلمين، أكبر مخالف للدين الحنيف، أكبر معاند لنبينا صلى الله عليه وسلم. إنه بذل مجهودات مكدسة، مجهودات مكثفة لإقلاع الدين القوي المستقيم. إنه قاد جهالة الجاهلين، ساس المعاندين المخالفين الذين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم. إنه تولى بالقيادة المشركة الكافرة، بالقيادة الظالمة الجابرة، بالقيادة الطاغية الباغية. لكن يا إخواني أنا أسأل: من الذي هزم هذا الرئيس الباغي؟ من الذي قتل هذا الظالم الجابر؟ من الذي أدخله جهنم؟ إنه لم يكن من الشيوخ الكبار، لم يكن من الأبطال الأقوياء، لم يكن من أصحاب الوجاهة والسيادة. إنه كان من جنس الشبان، من جنس الفتيان، إنه كان من أقرانكم وأعماركم. يا زملائي، هذا علي، إنه ينام على فراش النبي صلى الله عليه وسلم في ليل الهجرة،
والكفار اللئام يتربصون للقضاء على حياة محمد صلى الله عليه وسلم بن زيد، وإنه تولى قيادة جيش المسلمين إلى الروم وعاد وقد أدى دورا فعالا ملموسا في خدمة الإسلام وعزته. وانظر إلى هذا الأمر الخارق البالغ السامي المثالي الذي قدمه إسماعيل ذبيح الله إطاعة لأبيه ورب العالمين، وكان هو صبيا. يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فيا زملائي، إن عالمنا الإسلام يحتاج اليوم إلى هذه النماذج الطيبة من الشبان المسلمين الذين يتحررون من شياطين الإنس وأماكن الفسق. هم الذين يجدفون السفينة المستغرقة إلى بر الأمان وشاطئ السلام، وهم الذين يقهرون الأعداء، وحق لهم أن يقولوا ألا لا يجهلن أحد علينا فنجهل فوق جهل الجاهلين. وأكتفي بهذه الكلمات.